قالوا ناس زمان: الراجل تعرفه عند مرض مرته، وتعرف المرأة عند فقر راجلها، وتعرف صاحبك في وقت الشدة، وتعرف الأولاد في كبر والديهم، وتعرف الحب كي تكمل المصلحة، وتعرف المؤمن وقت المصايب. نقول لك زوج كلمات يلي ما تعرفنيش: تقابل عليا الفقر والشقا وما غلبونيش، مازالني نمشي بنيتي والحيلة ما تغلبنيش. الحمد لله باني ساسي صحيح، واللي يحفر لي ما يريبنيش. كابر على خبز الحلال وخبز الحرام بالعسل وما يهبطليش. والله ما نوطي راسي البشر، وولد المرأة ما يحقرنيش. رانا في وقت ربي يستر، لا عدو يخرج لك للعيب direct، ولا صاحب يوقف معاك يشوفها خلات. واللي يقول الشه الله لا ينحي عليه، اكثر من اللي يقول وراه عدو كان نفنيه. وخفنا نهضروا ويضرهم كلامنا، وكي شافونا سكتنا حسبونا خفنا منه. اذا لقيت الشر في بلاصة زرعت فيها انت الخير، غير ما تستغربش، راهي كاينه اراضي غير صالحه للخير. لازم غير احنا اللي نسقسيو عليكم، اما انتم عندكم ظروف ومشاكل. شغل احنا عندنا قاعة حفلات وكل يوم زاهيين. واللي يغيب عليكم ما يسقسي عليك ويقول لك عندي ظروف، زيد له ظرف وبعثوا له في البوسطه. الله يهدينا.